ملي قلت لكم راه سعاد عندها اللفاعي ماشي غير لفعه. ملي كنت كنقول سعاد راه والده المساخط ماشي المرضيين. مني كنت كنقول لسعاد ديك الكبده شوية وقطعي يمها وشوية ولوحيها للكلاب ياكلوها وسالينا. ولكن سعاد كان عندها نظر اخر ديال الفلوس، ديال نخدم، ديال المتاجره، ديال ما ربحتش في الاول نربح في الاخر، ديال بنتي كبيتي. واحد الصورة في اليوتيوب، واحد الصورة في الخاص، واحد الصورة مع الناس اللي في الخاص، والمكالمات والجماعيات والتخربيق. اش هاد الروينه؟ اش هاد الروينه؟ انا جاية لكم الهضرة ونقول لكم هاد الكارثة اللي واش عقلتوا ملي كنت كنقول لكم راه عاد غادي تشوفوا العجب، ملي كنت كنقول لكم راه دابا هادشي اللي دازكم وداكشي اللي جاي كوم اخر. هانتوما وصلتوا على كلامي ومازال لا يسحب لكم حدنا هنا. لا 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 لا، مازال غنقول لكم فين غنوصلوا، مازال غنقول لكم فين غادي يوصلوا هاد الناس. عقلتوا مني كنت كنقول لكم راه مازال غادي تشوفوا اللي جاي اكثر من اللي داز. وها حنا فيه، ها حنا فيه. اخواني اخواتي غنسلم عليكم بعدا، تحياتي لكم فين ما كنتو داخل المغرب وخارج المغرب. مرحبا بالناس الجداد اللي التحقوا بالقناة، مرحبا بكم جميعا. شوفوا متابعين اللي كيدافعوا على الام على راسي وعينيا، متابعين اللي كيدافعوا على البنت على راسي وعينيا، متابعين اللي محيدين على راسي وعينيا. عبروا كما بغيتوا على الراي ديالكم، ولكن ما تدخلوليش في الراي ديالي. انا عطيتكم حرية الراي، تقولي اللي بغيتي، كتبي اللي بغيتي، ما كيهمنيش. كتعبري على الراي ديالك، على شنو بان لك. انا رايي هذا كنقولو، سوا في الام، سوا في البنت، سوا في مرت الاب اللفعه، سوا في البنت الصغيرة اللفعه اللي قلت لكم البارح اللفيعه. انا غنرجع لكم اللفيعه. المهم كنشكركم وكنحييكم، ما تنساو ليش الفيديو تاعنا اختي من اللايكات. الناس وصلوا فين وفين غير بالتخربيق. ايوا حنا كننصحوا الناس وكنقولوا لكم ما تبكيوش الناس، وما تبكيوش وما تعاطفوا مع حد. لا البنت اللي تعصرات البارح باش تبكي لنا جوج دمعات بزز، راه عرفتي غير التمثيل. باش نكون واضحة معكم، شتي هي انا كنعرف الشخصية ديال ديك البنت بزاف بزاف، كنعرفها لواحد الدرجة ما تصوروهاش. قلت لكم كنعرفها، تقولوا لي واش عاشرتيها، كنقول لكم اكثر من اللي عاشرت. عرفتي البارح الفيديو اللي دارت كانت كتعصر وتعصر وتعصر باش يخرجوا ديك جوج دمعات، كانت كتهضر والضحكه طالعه لها من صدرها. الناس اللي غيقولوا لها النفيس راه متاثرة، لا لا لا، من بعد ما وقع داكشي اللي وقع كلهم فرحانين، كلهم، سواء الاسرة سواء البنت سواء الام. الناس اللي قالوا طاحت سخفات وطيح اكثر من نايض، هزوها المستعجلات ومسكينه. المراة جالسة مهدوده كيطيبوا لها وكتاكل وكتشرب وكتضرب بوكفف على قلبها. من بعد ما دارت ديك الفيديوهات وسجلات داكشي مشات كتغسل الدواره، مشات كتغسل الدواره. الله يقبل، الله يقبل العمل. نتمناو داك الحولي اللي كتقولوا غير قسموا على الفقراء، نتمناو نشوفوا بحال هادشي اللي هو زوين، اللي هو زوين. عطيو لنا شي صوره زوينة عباد الله. ما كاين لا مريضه لا والو، جالسة كتمونطي كتحط، حط قنت من هنا، تصويره من هنا، المقطع من هنا، صوره هذا، فيديو من هنا، وكلهم تفرشتوا، كلهم تفرشوا. عرفتي هاد الاسرة كلهم بان على حقيقتهم. البارح العام كان بان في واحد الوجه، واليوم بان في واحد الوجه. البارح قال لك انا درت ودرت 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 باش البنت تهبط باش تصالح مع امها، واليوم قال لك انا شد ال point ديال الباب باش حتى واحد ما يدخل، بنتك ما بغاش تصالح معاك. ايوا مع من حنا؟ ها مع من؟ ولا الام اللي كتقول لك باغا الصلح، باغا كبيتي، وديها في دوك الكبادي اللي ضربه لهم متلفه المكلفه ضرباتهم بالشمس. هو ما شربانينش، العطش والجوع والريح والعجاج عمات ليهم عينيهم والضغط، وهما يصوني ويصون. تخيلوا معايا من 9 الصباح حتى 4 العشية يا عباد الله. وعباد الله راه اللي مات مات، واللي حيا حيا، واللي ولد ولد، واللي تزاد تزاد، وديك السيدة لاصقه في الباب. ما قنعتيش يا هاد الام في ساعة د المكانة، ما قنعتيش في ساعتين، ما قنعتيش في 3 السوايع. كفى. ولكن حنا عارفين المغزى ديال هادشي كامل. كلكم حتى البنت، كلكم حنا عارفين. عرفنا علاش ما تحلش الباب، عرفنا علاش ما استقبلوهمش هاد الناس، عرفنا الام كيفاش تصرفات، عرفنا الام علاش بالضبط كدير هادشي مع هادي. واعتذرتي، طلبتي السماحه، مشيتي عندها ال clinique، كان عليك داك ال cadeau اللي غتديه اليوم تديه للبنت ال clinique. ولكن الخدمه، الفيديوهات، ال AdSense، راكم شفتوا الفيديوهات طالعين وفين فر الفلوس اللي تخسروا في التفريغات غادي يجيو بالمشبك. الفلوس اللي تخسروا عند الدفاع على القضايا غادي يجيو بالمشبك. حنا دابا فهمنا. انا هنا ما كنقول لكمش كنضرب في الام، كنقول لكم داكشي اللي كاين، وداكشي اللي كاين عباد الله، داكشي اللي كاين. ما عليناش اخوتي. كان واحد المقطع تنشر ديال البنت كانت كتحيد لجداتها يديها من ال sonnette فاش كانت كتصوني. علاش؟ اول حاجة بغيت نقول لك اسعاد، مني بنتك الصغيرة كتواصل جالسة وشاده التليفون وكتواصل مع اختها بالميساجات، اذا هادو متفقين اول حاجه. والبنت في خبارها ان اختها ما غتحلش، اذا والصغيرة قالت لك ماما راه ما غاديش تحل لك بلا ما تمشي، وجيتي وصورتي معليش، وقالت لك راه ما غتحلش، وكتواصل معاها بالميساجات وقالت لك راه ما غتحلش الباب. ايوا كفى كفى من داك الدل اللي حطيتي امك وباك، راه كلكم مساخيط، كلكم مساخيط. انت اللي حطيتي امك وباك في داك الموقف، مرمتيهم مسخوطات الوالدين، وزيد كذلك هي اللي دارت لك هادشي، عاقه ومسخوطه ديال امها ديال العالم. شتي هي راه ديال العالم. اما اللي كيقولوا راه شوهاتها امها، شوهات البنت، لا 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 لا، البنت شوهات راسها قبل من امها، شوهتها مرت باها، شوهها باها وباها خد يا عباد الله 50 مليون، وباها عريها في ال live وال culotte ديالها كيبان وعباد الله، وراك باها داير live معاها وكيعنق فيها ويبوس فيها وقال لها يا القايده يا الكدا يا الزين يا البوكوصه يا الطايره يا الفعله، وكيلوطها كيبان في واحد الكسوة حمراء، وال live طالع ل 8000 ولا 10000 على الهواء على المباشر. ما كاينش اللي شوه شي واحد، شوهوا روسهم. بوكريشه راه طالع في منابر الصحافة وكيعاود كيفاش كيقولها شنو وقع لبنتي، كيفاش تغتصبات، شنو وقع لها، راه كانت كدير عادة، وراه كانت عادة الله يخليها قاعدة فيكم كاملين، فيكم عادة كلكم. ونزيدكم ال audio اللي خرج على البنت وكتقول ان با ما كيغيرش على شرافي، على شكون اللي شوه؟ ما تجيوش تعلقوا الشماعه على الموضوع ديال زنا المحارم، حكا ما حكا راه شوهات بنتها بزنا المحارم. عرفتي كون كانت بغات البنت والاب يجمعوا الموضوع زنا المحارم راه كون جمعوه وطواوه، ولكن كانوا قراو واحد الحساب، ما فكروش في واحد الحساب ان غادي تبقى لهم بلاكه في ظهرهم حياة كاملة، يتبرؤوا في المحكمة طبيعة الحال تحياتي للقضاء، ويتبرؤوا في تعترف ليهم وتطلب منهم السماحة وتعتذر. المهم البلاكه غادي تبقى ليهم، كذلك دابا غتبقى البلاكه ديال السخط. وهادشي اللي بغات الام دير للبنت، دارتو البنت لراسها وجات طبعاتو لها الام، جات طبعاتو لها الام. اليوم البنت اللي كتقول لك يا سعاد الصغيرة البنت ما غات اختي ما غتستقبلكش، لاش غادا هي عندها باغا تخدمي. البنت اللي كتقول لك راه بلا ما عيينا صافي نمشيو في حالنا، نمشيو في حالنا، طراتنا الشمس والخوت والجد والجدة والعمة. راه انا اللي قتلوني شي وحدين خارجين كيهاجموا ديك العمه سعاد اللي جاية من الشمال ولا ما عرفت، ما عرفتش علاش شنو ذنبها، جاية السيدة من وين باش تحضر، باش توقف مع بنت خوها، باش يحيوا الرحيم وباش يجمعوا الشمال، باش يكون الصلح واحد المبادرة. راه كان ممكن اي واحد يتعرض يكون القنوات، وجاو الجيران وقفوا وكيدعيو مع ديك الدقيقيه وهي كضرب ديك عيسى وكيضربوا كيقولوا الهدية جات الحباب ديال الصواب ولا ما عرفتش داكشي كانت كتغنى، وراه ماشي دار الصواب هذيك، وراه ماشي دار الشرف هذيك، راه ماشي دار التكبيرة هذيك، راه الام ديال التكبيرة. ولكن الام طمعها طماع، وراه الناس اللي ضحكوا عليها، وراه الناس اللي اغرارين عيشه اللي طيحوا الام في هذا الفخ بلا ما تجول. راه دابا شتي شكون اللي مريض دابا؟ راه مرضين غير المتابعين، اللي يبكي مع هادي اللي يبكي مع هادي. اما هما كاشخاص، هما كأم والبنت والجدة وداك التخربيق كامل كلشي فرحان، الا دوك الوالدين ديال سعاد اللي طبيعة الحال غيستافدوا شي حاجة، ما عرفت، ياكلوا اللحم، ياكلوا dessert، ولكن ديك التمرميده اللي تمرمدوا البارح راه لا اله الا الله. المهم اخوتي، كان واحد المقطع متداول على البنت كتحيد الجدة اليد لان طلع ليها الدم مع امها، كانت لمها كتوثق ديك اللحظات، الوليدات كيفاش تصوروا. انا شوفوا، انا وقسما عظما الا انا ضد الام فاغلاطها، ولكن ديك التمرميده اللي دارت لها بنتها راه ما تبغيهاش العدوك، ما تبغيهاش العدوك، راه عاقه بالطبع. عرفتي باش تبقاي غير ساعة المكانة كتشوفي امك كتشطح لك وتغني وتزدح والحولي وزيد وزيد. واخا داكشي كان over في الفيديوهات وفي اللايفات على داكشي، على اللي شفنا، على الحقيقة. فين هو ال collier ديال الذهب؟ فين هو ال collier اللي قلتي لنا شريتو هو يا لي زارا الزمر؟ فين هو داك ال collier؟ شفنا داك 2 المليون ديال الذهب، ما شفنا فين هو. كانوا عناوين كاذبة. شتي المتابعين شنو كنت كنقول لكم؟ وكانوا بعض كيهاجمونا. فين هو داكشي؟ فين هو داك الذهب؟ يلا هذاك الذهب اللي بينا داك في داك ال live ديال النفيسة، مات النفيسة والوليد وكذا، فين هو؟ كذوب، متاجره باش يدخلوا المتابعين يشوفوا العنوان، يشوفوا اثاره الجدل، واو على الذهب اللي شرات، مشيو الاخرين عند البنت، واو كون شتي الذهب اللي شرات لك امك هكذا. وكنا كنقيمو، كنا كنقولوا شحال الثمن، شحال كيسوى داك الذهب وشحال كذا. ايوا في الاخر شفنا غير بيجامات والحولي. عاود اش غادي نقول لكم؟ راه كلهم فرحانين بالخدمة، كلهم فرحانين بالخدمة. المهم اخوتي، البنت شبكاتها مع امها ديك الصغيرة، قالت لها صافي عيينا نمشيو في حالنا. الام هزت التليفون كتوثق، ها اللي كيتفرج في البانكو، اللي كيطل، انا جاي لك اللفيعه، اللفيعه ديال مرت البو. اشنو قلت لكم؟ قلت لكم باغا تلعب الدور. ضحكت عليك سعاد، ضحكت عليك بالمزيان، ضحكت عليك بالمزيان. شتي الفلسفة ديال البقاء فعلا ضربتك بكرشك، ومازال غادي تشوفي، مازال غادي تشوفي، تبارد عليك وعقلي على كلامي. البنت عيات والام هزت التليفون باش توثق اللحظات الاخيرة قبل ما يتذبح الحولي، ان الوليدات خلات لهم الشمس، ان ما بغاتش اختكم تحلكم، ان الجدة كتقول لها زيدي صوني، كتقول لها صافي عييت، كتقول لها زيدي صوني باش نصور باش يعرفوا الناس باللي راه عيينا ما نصوني. كلشي خصها توثقوا، ولكن البنت الصغيرة عرفات باللي امها كتخدم، كتوثق راه من حقها. شوفوا، راه يجي عندي شي واحد يقول لي علاش من حقها تصور؟ من حقها تصور، ولكن الا كنت باغا نتصالح معاك بيتي راه ما غنتاجرش. راه النهار اللي سعاد بغات تصالح مع امها، مع امي ميلوده وبا محمد، راه 4 سنين، 4 سنين وهي مقاطعه معاهم. اه خوتي، نزيد لكم هذه في الراس، 4 سنين وهي مقاطعه معاهم. نهار اللي بغات تمشي تصالح معاهم دات الحولي ودات الصواب ودات التقديه ديال الحولي ودات ومشات حتى للباب وما قبلوش، وما قبلوش وخلاوها واحد شوية في الباب. من بعد حنات الام وحنوا فيها ودخلوها ودخلوا داك الشيء وقبلوا، ولكن حيت ما كانش تصوير داك الشيء حسيم السيم، ها ما توثقش داك الشيء، ما توثقش ابدا. درت غير واحد الفيديو كنعقل، ما عرفتش واش مازال عندي في الارشيف، درت واحد المقطع صغير في واحد الفيديو كتقول في ديك الساعة فاش رفضوا: انا ما عندي زهر، انا جبت حواله، انا كندير، انا كنعطي وما قبلوش، انا طاطا. من بعد تمسح، طلع داك الفيديو ضرب المشاهدة اولا ال live، والله ما عقلت شنو درت. المهم حدا واحد الحيط ديال، ما عقلتش اش من حيط ديال، ماشي الياجور، ديال الحجر، كانت جالسة في ديك العروبيه، كانت كتخنن باش تصالح مع امها وباها. دات الحولي. عاست 4 سنين ما وهي مقاطعه. واش كاين شي واحد كيقاطع مع والديه 4 سنين؟ اولا حي، انا ما نقاطعش مع امي. وعباد الله، راه النهار اللي كنتعطل على امي غير في المكالمة كتقول لي: فين غبرتي؟ اويلي نسيتيني. يومين و3 ايام وغير نهار، نهار ما هضرتش مع ميمتي كيجيني شي حاجة في شكل شي. كتقول لي: اه يا بنيتي نسيتيني. يا امي عاد هضرنا البارح، يلا هضرنا انا وياك ماشي بزاف. لا، كيجي لها ربي راه كيجيب لها الوقت، راه طارت، راه بزاف. راه باش تقطعي مع امك سيمانه، شهر، شهرين، لا كلام. راه كنقول لكم راه كاين اللي في الغربه، الله يعاونهم والله يسهل عليهم، راه كيجلسوا بعام وعامين و3 سنين و4 سنين، كيدخلوا المغرب ديالهم، الله يسهل عليهم، ويشوفوا والديهم. ولكن راه كاينه المكالمه، كاين التليفون بيناتهم، كاين الحمد لله كاين الواتساب. دابا كتشوفيهم ب appel vidéo، كتشوفي داك الشيء كامل على حقه وطريقه، يصيفطوا لك السخره وانت كتشوفيها وانت كتشوفي فيهم، داروا شي مناسبة كتفرجي في داك الشيء. الحمد لله كاين التواصل. الجيل هذا اللي ما كايناش التواصل نهائيا ابدا. 4 سنين و4 سنين وهي مقاطعه مع والديها. مني بغات تصالح معاهم دات الحولي، حسي مسي، ما جاب لها حق حد خبار. دابا حيت بغات تصالح مع بنتها دارت اللهم لا لا لا. ولكن راه عارفه، شتي هادو اللي داروا لها هاد ال plan، اول حاجة بغات توثق على بنتها باللي عاقه، وبغات دير التفاعل لقناتها، ترد التفاعل لقناتها، هادي ثاني حاجه. وبغات ترد الفلوس اللي خسرات ما في الاتعاب والتفريغات والمحاكم، حيت هادو دابا اللي كيدافعوا عليها شنو كيقولوا؟ سعاد ما تبقاش تمشي للمحاكم، سعاد غادي تسالي من المحاكم، سعاد غادي تديها في وليداتها، غادي تخدم، غادي دير المستقبل لوليداتها. ايوا شنو هادشي اللي كاين؟ نساليو في المحاكم، ها حيت القضاء هو اللي كيفصل بيناتنا. اللي غيتعاقب يمشي للحبس، اللي ياخذ ال sursis ياخذو، اللي ياخذ غرامة ياخذها، ويجمع ويفرق بيناتنا، كل واحد ياخذ حقه، الله يعاون الله يسلم، وغادي تفرق الجقله. ولكن لا، داروا هذا الحساب: نتفكوا من المحاكم، نسالي وندير التنازلات ونسمح في حقي، ولكن داكشي كامل اللي خسرت غادي نردو بالشوهه، بالفضيحه، بالمعاطيه، ببنتي، بوليداتي، بوالدي، كلشي، المهم نرد داكشي. شنو قلت لكم؟ قلت لكم اللفيعه الصغيرة وراه هي عارفه بكلشي وعارفه اختها اش كتسوى، ومع ذلك كتضحك لمها السنه. ولكن هاد المرة راه علماتها، ومني قالت لامها زيدي صوني، قالت لها البنت لا، وحيدات ليها اليد، حيت كانت بركات على داك الصونيت وبقات تما. قالت لهم، كتقول لها: انا كنصوني هنا، غنبقى هنا حتى تتحل، اللي كتقول امي ميلوده. والبنت حيدت ليها اليد، قالت لها: صافي، بركة من هاد الشوهه، بركة من هاد الفضيحة يا امي، يلا يلا نمشيو فحالنا. تما فين تكات على الحولي وقلبوا الحولي باش يتكيو عليها، وهي تخرج لينا البقه. هاي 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 على الدور ديال مرت البو. شتا سعد، الام البديلة خرجت لك: وقفي، ما عندكش الحق، ما تذبحيش الحولي، ما ترميش علينا العار على نفيسنا. حياني عليك شعلت العوافي، احياني عليك يا البقيقه، احياني عليك يا الام البديله، راكي كتلفعه وسمك منتشر وكتنتقمي غير بالفن. ها اش دخلك؟ ياك البنت مع امها والام جات تذبح حولي ولا الجمل ولا بغل يركلكم كاملين، اش دخلك انت؟ انت اللي غادي تقولي لها؟ ياك ما دقاتش عليك؟ ياك ما قالت لك شحال؟ ياك وعدتيها ديري لها الطريق وما وفيتيش وغدرتي بيها او فضحوك صحاباتك. شتي على قلب، فضحوك صحاباتك ولمحات سعاد شحال هادي لهادشي وما كنتش باغا نخرج به. قالت لك وعدوني الناس وما كملوش. ما كملتاش معاها، بغيتي غير تاخدي التنازلات، لان النهار اللي الاول اللي تفاهمتوا على التنازلات وعدتيها ان غادي تصلحي بينها وبين بنتها وغادي تخدمي وترجع المياه لمجاريها ونديروا ادسنس والمتاجره وانت في جيه وحنا في جيه ورا برا على ادسنس وما تخسريش الفلوس وتبداي تجمعي في الفلوس. ورا قلت لكم نقطة الضعف ديال الام هي الفلوس، ذكري لها الفلوس ديري تقبلك ما عرفت شنو الحجر. اخوتي اخوتي، ما تبكيو على حد. راه كلهم مرض. عرفتي شنو هو المرض اللي راكبهم؟ الفيروس اللي راكبهم هو ديال الادسنس، ديال الفلوس، شحال غندخل. كلهم تاجروا، كلهم الخدموا. الناس اللي كتقول ما تخدمش الام، انا ماشي كنقول لكم ما تخدمش، تخدم وتاجر، ولكن كاين الفرق ما بين انني كن partager مع الناس اشنو درت على قبل بنتي، وما بين انني كنتسابق مع المتاجره. كاين فرق كبير. وهنا توثق ماشي غير ليهم هما باش يربحوا به، لا، هاد الفيديوهات بينوا حتى للمتابعين الحقيقة، اللي ما فاقش فاق واللي ما عرفش عرف. التمرميده اللي تمرمدوا الدراري والجدة والجد والبنت ديك اللفيعه، اللي دار عليها الفيلم كامل، هذاك الصغيرة. اصحاب لكم صغيرة سهلة، الا ما خرجتكش من عين الابره مني يخرج باها وجهه وجهك. هادشي اللي كيتمرس عليها دابا، وهادشي اللي كديري دابا وهي ما راضياش بيه وما باغياش وما حاملاش، بلاتي يخرج بكريشه غادي تشوفوا. غادي مادام ذكرت بكريشه غادي نقول واحد النقطة في حقه، اللي صراحة يمكن بزاف ديال الناس غادي تجيهم غريبة. اليوم كنشوفوا هاد الفيديوهات الدل، ماشي على الام وعلى الدل ديك الاسرة اللي ما كيعرفوش بحق التكبيرة. حتى كاس ديال الماء لا يعقل، وماشي من الصواب ديال المغاربة، ماشي من الصواب ديال الاسر المغربية، يا اللي مسميين قناتهم اسره مغربية. بزاف عليكم، بزاف عليكم. ولكن كون كان بوكريشه ما كانش في السجن كونوا على يقين. شوف، بالرغم من الاخطاء اللي دار، بالرغم من داكشي بيتوتي وديوتي وداكشي كامل، داكشي كان غادي يدخل، ما غيخليش الناس حتى جوج سوايع برا. كان ممكن انه يهز ولادو، ممكن غيدير واحد اللقاء يهز ولادو يخوي الدار كاملة ويخرج ويمشي في حاله، ما يحضرش لداك الشيء كامل وما يشوفوش. ولكن الا كان في الدار وحصلوه في الدار، والله العظيم كنقول لكم انا متاكدة انه ما غيخليهمش يبقاو في داك الشمس، غادي يدخلهم، يدخل نسابو، يدخل هاد سعاد اللي هي فعلا باقا مرتو، ولكن هي كتقول حرام عليا حيت اتهمته بزنا المحارم. ولكن اخوتي ما نعرف، كاين اللي كيقول لك عاود هادشي اللي دارت كامل باش ترجع لبوكريشه خصها ترغب البنت. شوفوا في جميع الحالات كيخدموا، سواء بغات ترجع لبوكريشه ولا ما بغاتش ترجع ليه، سواء كترغب البنت، لان هاد الام اللي كانت فعلا ساويه وبغات تصالح مع بنتها، علاش كندير معها الكبيرة هادشي كامل؟ تقولوا لي حيت ضراتها ما، ايوا اعتذرت لك المرة الاولى وزرتك المرة الاولى والثانية والثالثة والرابعة وعطيتك فرصة وقلت لك نتنازلوا، هاي دير الصلح وصافي، وعدتها البنت وغدرات بها وبركة. وديها في دوك الولاد الاخرين، علاش ما كتهلايش في دوك الوليدات اخرين اللي معاك؟ لاصقه في قزبت غير هادي الكبيرة، حيت كتقولي هادي star، هادي لالا star، واللي دار معاها غير الصورة، قالت لك في المنبر اللي دار معاها غير الصورة كيطلع كيضرب المشاهدة. ايوا سمعتوا؟ ها اللي قلنا لكم، راه ما كاينش اللي مريض فيهم دابا، وراه ما كاينش اللي مأثر، راه كيشوفوا المشاهدة وكيفرحوا كيضحكوا، راه ما كاينش فيهم اللي خسر والو ابدا. الناس اللي تاثرات، الناس اللي كتبكي، الناس اللي ما عارفه والو كتجذب، اما هما راه كيتسناو كيشوفوا المشاهدة طالعه، كيشوفوا شحال كيدخل داك الفيديو، شحال من دقائق تفرجوا الناس، شحال من ادسن، شحال من دولار جاب، وشحال وشحال وشحال. صافي هادشي اللي حاضيين، ما حاضيينش الناس شحال بكاو والصورة اللي عطاو خايبة وديك الشوهه وديك التمرميده اللي ما كنديروهاش في عوايدنا وزيد وزيد، لا ما كيشوفوش هما هادشي ابدا. المهم اخوتي، كما قلت لكم في الفيديو السابق، قلت لكم انا جاني غريب علاش الام مني قالوا لها دخلي عند بنتك ما دخلاتش، والعم كيقول راه قنعت بنتك بطها جيت تهضري معاها مور الباب وكذا. الام كتقول قال لي راه بنتك سخفانه وخفت. لا، علاش ما خفتيش النهار اللي مشيتي للسبيطار؟ علاش ما خفتيش تغوت تما ربي اللي خلقها؟ ولكن حيت اش غادي نقول لكم، كلشي واضح وباين. بركة بركة من الاستحمار، بركة من الكذوب، بركة. راه قلت لكم كان عندي واحد علامة استفهام، علاش هما غيقولوا لها دخلي بوحدك؟ وجاوبوا فعلا، جاوبونا قالوا ما قلنا لهاش دخلي بوحدك، قلنا لها. تفاهمي مع بنتك، دخلي باك امك وفرتكي هاد الجوقه. وكتقول لينا ايوا والحولي، ايوا والتليفون، خصني نجيب تليفوني معايا. ومشات كتشاور مع قنوات، ومشات كتبوستي كتعطيهم مقاطع اللي اليوم حطاتهم، اليوم عطاتهم من البارح، نشراتهم من القنوات البارح، نشروا من البارح عند القنوات. هذه اللي باغا الصلح، هذه اللي باغا ترضي بنتها، عطات لدوك القنوات اللي كيشتفوا ويعايروا في بنتها، عطاتهم مقاطع البارح اللي وثقات ان كانت الجدة كتشوف من سطح، ان البنت كتشوف من البانكو، ان هو هاش. هادي باغا الصلح؟ ما باغاش الصلح هادي. وتخيل مع ديك المنصة تعاليق كيسبوا في بنتها ويعايروا ويدعيو ليها في داك الوليد. تخيلوا معايا stage الوحش باش تشوف بنادم. راه مني كننتقدوا هاد العاقه كنقولوا لها راكي ولدتي، راكي في الدنيا، راكي نفيسه، راكي زدتي من المرحلة اللي دازت من امك، ومازال عاد انت مازال صغيرة ومازال غادي تشوفي، يلاه بديتي في الحياه. المهم كنقولوا شي حاجة اللي، ولكن باش ندعيو في الوليد ملائكة يا عباد الله، باش نشوفوا الناس حقار يعني شي حقيرات كيدعيو في داك الوليد، داك الصبيان، داك الملائكه. انتي كأم تعطي لدوك القنوات وتخلي دوك الناس يدعيو لك في بنتك، ماشي في بنتك، في ولد بنتك، داك الكبده اللي قلتي، الكبده المعاوده البارح كيدعيو عليه. شنو ذنبو؟ انتقدوا البنت، قلتو عاقه، قلنا عاقه وانتقدناها ونعطيوها الراس، ولكن باش ندعيو فيها بشي حاجة خايبة ولا ندعيو لداك الصبيان اللي ما عنده حتى شي ذنب في الدنيا من غير انه ولداتو واحد البنت مسخوط امها وحتى امها مسخوط والديها. شمن ذنبو مسكين؟ شمن ذنب؟ راه باش تشوفوا هاد الناس حقيرين فين وصلت بهم الحقاره، يسبوا في ديك الملائكة وراه صافي حقدا حقدا. وراه البنت مني غادي تشوفي كتشوف كانك كتعطي مقاطع والصور لدوك القنوات اللي هما خارج ارض الوطن وكيسبوا لها في كبدتها وكيسبوا لها في داك الوليد. واش كتسناي الصلح من هادي؟ ها غادي تسناي شي نهار زوين من عند هادي؟ ابدا ابدا، ما تحلميش. ولكن كان غرضك جاه توثقي ان بنتي مسخوطه ونخدم ونتاجر وداك الشيء كامل اللي ضيعته باش نجيب لك حقك غادي نخدم بيك وغادي نرد داك الشيء كامل اللي خسرت في المحاكم وفي الملفات. ما نجحتش في الملفات وما نجحتش في القضايا ديالي معاكم، غادي ننجح في الادسنس وفي الفلوس عليكم. شتي القلب شنو عطاوها؟ ما عارفاش بلي هذا الشيء راه غادي يرجع ليها من بعد، لان حتى وليدات الاخرين اللي معاها راه كيشوفوا هذا الشيء، راه كيتفرجوا على هذا الشيء. والدليل على داك الشيء تيتيما ما كتحمل، ما كتقبلهاش ابدا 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 ابدا. راه داكشي اللي كتشوفوه دابا كتصور مع راه غير بزز بزز منها. المهم اخواني اخواتي، ما نزيدش نطول عليكم. الفئة ديال السريعة راكي من بعيد هي المسمومه. المهم اخواني اخواتي، ما نزيدش نطول معكم في هذا الفيديو حتى الفيديو المقبل. ما تنساوش اختكم من like وال partage. السلام عليكم.